الألغام المضادة للمشاة كسلاح في ساحة المعركة البرية. تستخدم أساساً لقتل المشاة والأفراد العاديين. والغرض الرئيسي منها هو إلحاق الضرر بالأفراد المقربين من اللغم. ويمكن استخدامها لحماية الألغام المضادة للدبابات من أجل منع مزيل الألغام من تفكيك الألغام المضادة للدبابات. يشبه مبدأ عمل الألغام المضادة للمشاة الألغام المضادة للدبابات، ولكن كمية شحنة الألغام المضادة للمشاة أصغر، وقوة تفشيها أصغر أيضاً. في جهاز الزناد يختلف أيضاً عن الألغام المضادة للدبابات. جهاز تشغيل الألغام المضادة للمشاة بسيط نسبياً. التكلفة منخفضة نسبياً، يمكن استخدامها بكميات كبيرة في ساحة المعركة. واستخدام الطريق لا يتأثر بالبيئة المناخية. علاوة على ذلك، فإن طريقة الاستخدام بسيطة، طالما أن تشغيل الألغام يمكن تحقيقه بعد تدريب بسيط. فإن وزن وحجم الألغام المضادة للمشاة صغيران نسبياً، ويسهل حملهما، ولن يشكل عبئاً لوجستياً على المسيرة. ولكن هناك أيضاً العديد من أوجه القصور، وهي أن الألغام المضادة للمشاة لا تميز بين العدو والعدو، وطالما يتم تشغيلها فإنها ستنفجر وتتسبب أحياناً في مشاكل للقوات الصديقة. علاوة على ذلك، فهذه الألغام هي منتجات لمرة واحدة ولا يمكن إعادة استخدامها. للألغام العامة المضادة للمشاة قدرة مميتة على المدى الطويل، وإذا أزيلت في الوقت المناسب فإنها ستسبب خطراً محتملاً على بيئة ما بعد الحرب. على سبيل المثال، على الحدود الصينية الفيتنامية تم زرع عدد كبير من الألغام خلال الحرب، وبعد الحرب أصبحت هذه المناطق الملغومة مناطق محظورة، مما كان له تأثير كبير على تطوير واستخدام الموارد البيئية. وحتى تنفيذ الألغام سوف تستهلك عمليات التطهير الكثير من القوى العاملة والموارد المادية. تحتوي الألغام الحديثة المضادة للمشاة على ألغام تقليدية مضادة للمشاة، وألغام ذكية مضادة للمشاة، والتي تنقسم إلى ألغام موجة انفجارية وألغام مجزأة من حيث النوع. يتم تفجير الألغام التقليدية طالما تم تشغيل الصمام. إن لم يتم تفجيرها، فسيكون اللغم موجوداً دائماً، ليصبح تهديداً محتملاً. على سبيل المثال، تم تصميم الألغام المضادة للمشاة M2 في الولايات المتحدة بطريقتين للصمامات، والتي تنقسم إلى نوعين: الضغط والتعثر. طالما أن دبوس الأمان الخاص باللغم غير موصول، فسوف يدخل اللغم في حالة الاستعداد. أو قم بتشغيل اللغم، فإن زنبرك الضغط الخاص باللغم سيحرر الضغط، وسوف يجبر الزنبرك دبوس الإطلاق على ضرب غطاء المفجر، وسوف ينفجر المفجر بعد أن يضرب، وسوف ينفجر المفجر ثم يمر عبر البارود، مما يتسبب في انفجار المادة الدافعة في الجزء السفلي من المنجم. وسيقوم الدافع بدفع جسم اللغم على طول سطح المنجم. يتم إخراج اتجاه قذيفة البرق، وينفجر جسم البرق الناتج بعد تأخير قدره 0.1 ثانية بواسطة كرة فولاذية تأخير. إن انفجار جسم البرق سيخلق عدداً كبيراً من الشظايا وموجات الصدمة. بهذه الطريقة يحدث ضرر مادي للأهداف المحيطة. إذا لم يتم تفجير اللغم الذكي المضاد للمشاة بشكل مباشر، فسوف ينفجر تلقائياً خلال فترة زمنية معينة، هذه المرة بشكل عام حوالي 4 ساعات إلى 15 يوماً. إذا كان الجهاز التلقائي يفقد اللغم فعاليته في غضون 120 يوماً ولن يتسبب في خطر محتمل على البيئة المحيطة. يستخدم هذا النوع من الألغام الأرضية بشكل أساسي موجة الصدمة الناتجة بعد الانفجار لقتل وإتلاف الأهداف المحيطة. ويرتبط تأثير القتل بعد الانفجار بشكل أساسي بكمية الشحنة وعمق الدفن والمواد السطحية للغم الأرضي. يستخدم هذا النوع من الألغام الأرضية أيضاً المواد المحيطة. القتل الثانوي لأفراد الزناد. على سبيل المثال، تم تصنيع اللغم M14 في الولايات المتحدة في الخمسينيات من القرن الماضي. هيكل اللغم عبارة عن جهاز زنبركي قرصي. عندما يكون فتيل اللغم تحت ضغط هبوطي، فإنه سيفجر اللغم ويخرج قطعة واحدة لقتل الأهداف المحيطة. المحتوى المعدني لهذا اللغم هو 8 غرامات فقط، والذي وصل للتو إلى نطاق الالتقاط الخاص بجهاز الكشف عن المعادن، لذلك يصعب اكتشافه. في وقت لاحق، تم تعديل اللغم M14 في المواد، ويتكون هيكل الألغام من الفولاذ، والذي يهدف إلى تسهيل إزالة الألغام اللاحقة والألغام المضادة للمشاة المجزأة، وذلك أساساً من خلال الشظايا المتولدة بعد تفجير الألغام لقتل الأفراد. وينقسم هذا اللغم المجزأ بشكل رئيسي إلى ألغام القتل للاتجاهية، وألغام القفز، والألغام المجزأة البسيطة، وألغام القتل للاتجاهية، مثل لغم السيف العريض M18A1 الأمريكي، الذي طورته الولايات المتحدة في 1960 لحرب فيتنام. شكل اللغم على شكل قوس محدب الشكل، يمكن أن يكون له اتجاه تصويب بسيط،
وسيتم قذف الشظايا في اتجاه واحد بعد انفجار اللغم. وستسبب الكرات الفولاذية في المنجم أضراراً كبيرة للأهداف المحيطة بعد انفجار اللغم. بعد التفجير، سينتشر اللغم في نطاق على شكل مروحة يبلغ 60 درجة، والذي يمكن أن يقتل الأهداف بشكل فعال في الفضاء ثلاثي الأبعاد الذي يبلغ طوله 50 متراً أمامها وارتفاعه حوالي 2.4 متر. كسلاح كلاسيكي مضاد للمشاة. تم تقليد هذا اللغم أيضاً من قبل العديد من البلدان. هناك ألغام ألمانية من نوع إس للقفز على الألغام. تم تطوير هذا اللغم من قبل ألمانيا في الثلاثينيات من القرن الماضي، ويستخدم بشكل أساسي لمهاجمة المشاة في المناطق المفتوحة. تم استخدامه على نطاق واسع في الحرب العالمية الثانية. في ذلك الوقت، تجاوز عدد الألغام من النوع إس المنتجة في المانيا 1 وهذا اللغم هو الذي حقق نتائج رائعة في القتال الفعلي. وتم تقليده لاحقا من قبل العديد من البلدان، وأصبح أيضا سلاحا مميزا للألغام في الحرب العالمية الثانية. يحتوي لغم التجزئة البسيط على لغم برياوينز شرطة 2 التابع للاتحاد السوفيتي السابق. تم تطوير هذا اللغم من قبل الاتحاد السوفيتي السابق. ويحتوي اللغم على غرفة صمامات. وتم تصميم جسم المنجم مع 5 مجموعات من الشظايا الجاهزة. فاصلة في وقت لاحق، تم استخدام هذا اللغم على نطاق واسع من قبل دول حلف وارسو وأفغانستان وفيتنام ودول أخرى في ذلك الوقت. دور الألغام المضادة للمشاة في الحرب الحديثة. بعد إثبات حرب الخليج، دعا المزيد من الناس يبدأون في التشكيك في الطابع العملي للألغام المضادة للمشاة. في ذلك الوقت، أكثر من 9 ملايين لغم يسيطر عليها العراق أساساً لم تلعب أي دور. وينطبق الشيء نفسه على الألغام المضادة للمشاة التي تسيطر عليها الولايات المتحدة. والألغام المضادة للمشاة للقوات المهنية الحديثة المدربة تدريباً جيداً في القتال الفعلي فقدت أساساً أهمية الوجود. على العكس من ذلك، لأن المدنيين العاديين سوف تسبب ضرراً كبيراً. لذلك الألغام المضادة للمشاة كسلاح مضاد للبشرية بموجب الاتفاقيات الدولية المحظورة بوضوح الاستخدام. تستخدم الألغام كسلاح في الحرب لماذا تم حظره بموجب اتفاقية أوتاوا بشكل أساسي من منظور الضرر الناجم عن الألغام الأرضية. يجب استخدام الألغام المضادة للمشاة في بيئة ساحة المعركة، ويجب سحبها من الهجوم عندما تنتهي الحرب. ولكن الحقيقة ليست كذلك. هناك العديد من الألغام التي وقعت في الحرب ولم تسبب أذى كبير للجنود، ولكنها تسببت في وقوع عدد كبير من الضحايا بين المدنيين بعد الحرب. وبحسب الإحصاءات ذات الصلة، بعد الحرب لا تزال فيتنام بها أكثر من 3 ملايين لغم، وأفغانستان بها أكثر من 10 ملايين لغم، وحتى مصر لديها أكثر من 23 مليون لغم خلفتها الحرب. وقد أثر وجود هذه الألغام بشكل خطير على حياة الناس بعد الحرب. خذ كمبوديا كمثال. يقال أنه بعد الحرب كان هناك أكثر من 35,000 شخص بسبب الخسائر الناجمة عن الألغام التي خلفتها الحرب. قال بعض الأصدقاء أنه سيكون كافياً لإزالة هذه الألغام، لكنهم قد لا يعرفون أولاً وقبل كل شيء، تعتبر إزالة الألغام عملية خطيرة للغاية وتستغرق وقتاً طويلاً. فهي تستغرق وقتاً وستكلف الكثير من القوى العاملة والموارد المادية. لذلك بالنسبة لبعض البلدان غير المزدهرة اقتصادياً، فإنهم أيضاً ليس لديهم القدرة على تحمل خارج عمليات إزالة الألغام واسعة النطاق. انتهت مشاركة هذه المشكلة هنا. هل تعتقد أن الألغام المضادة للمشاة ستظل ذات قيمة في ساحة المعركة المستقبلية؟ نرحب بك لترك آرائك في منطقة التعليقات. يمكن للأصدقاء الذين يحبون الجيش الانتباه. القضية التالية هي أن تشارك محتوى رائعاً مختلفاً.